بسم الله والصلاة والسلام على خير خلق الله. فيديو النهاردة فيديو التراث المصري القديم. بنقول لكم مش كل اللي رص الطوب فران، ولا كل اللي رص اللي بنى كانون فران. النهاردة هعمل لكم الكانون على الكانون الأصلي، الكانون اللي كانت بتعمله جدتي. أنا كنت عيني نقالة المشكلة، اما اشوف الحاجه مره خلاص كده افضل فاكراها طول عمري ازاي. فكنت انا ببص عليهم وهم بيعملوا الحاجات دي وقاعده فاكراها لحد دلوقتي. فقلت هوريكم الكانون على اصوله بقى، ولا سمسمة العمده ولا موحه ولا اي حد. الكانون ده الكانون الاصلي الصعيدي، الريفي المؤصل يعني. زي ما كانت بتعمله جدتي والناس الكبيرة وجداتنا والناس الكبار يعني. خلصت الكانون. هوريكم الأول. بص أنا عملت صينية بيتزا، صينيتين بيتزا للأولاد. كوباية الخميرة طبعا أنا بحط فيها يا جماعة معلقة خميرة كبيرة مع معلقة دقيق ومعلقة سكر، وبيخمروا بسرعة جدا. جربيهم. بعد كده بنزل عليهم دقيق بعد ما يخمروا. النص كيلو دقيق زي ما انتم شايفين كده. هسرع انا الفيديو بس عشان خاطر ما مش عايزه اطول عليكم. ادي العجينه اهي زي ما انتم شايفين، والملح طبعا والزيت والكلام ده كله. بخليها العجينه سميكه، ما بحاولش ان انا اعملها طريه عشان تطلع البيتزا حلوه. لما خمرت نزلتها في الصينيه زي ما انتم شايفين كده. بعمل لها جوانب على الجوانب عشان المكونات اللي انا حطاها تفضل في البيتزا من جوه، يبقى زي البيتزا الجاهزه بالظبط، زي بيتزا هارت بالظبط ان شاء الله. آه، آه، بصوا زي ما انتم شايفين كده. وانا بحب، عيالي بيعشقوها بالتونه يا جماعه، احنا بنحب البيتزا بالتونه بس. زي ما انتم شايفين كده حطيت عليها التونه والطماطم والفلفل، ولو انتوا حابين تحطوا عليها زيتون كان بها، ما حابينش براحتكم يعني. ودي البيتزا بعد صينيتين البيتزا بعد ما استووا زي ما انتوا شايفين كده، بياخدوا 5 دقايق مع الاولاد. اتمنى انكم انتوا لو بتعملوها احلى من كده اكيد. لو مش بتعرفوا تعملوها، ما فيش حد بيعرفش يعمل بيتزا. دي يا جماعه اللي طلعت لكم على السطوح. ده الفيديو بتاع الطماطم اللي انا زرعته، وريته لكم انا قبل كده ازاي زرعت الطماطم دي. بص الطماطم كلها انبتت بسرعه ازاي اهي. كل اللي انا عملته يا دوبك قطعت الطماطمايه كده وحطيتهم في البلاستيكيه دي. بس بشرط انك انت لو عندك زبل الحمام، عندك حاجه زي كده، خلطيها مع التربه عشان الطماطم تتغذى. بص الطماطمايه الكبيره وفي لسه صغير. كل الاخضر ده طماطم، بذور طماطم طالعه يا جماعه. انا هسيبهم يكبروا شويه وبعد كده هسيب القوي، والضعيف هو هشيله عشان ما تبقاش البذره ضعيف. شوية العفش دول اللي بحطهم على الطماطم عشان خاطر بس ايه، العصافير ما تشوفهمش وتاكلهم، لان شكله اخضر بيبقى مغري للعصافير ان هي تاكلهم على السطوح. فبداريهم منهم لحد ما يكبروا شوية يمسكوا نفسهم. لو سبتيهم على كده ممكن العصافير تلقطهم وتاكلهم بقى. بهذه الطريقة. وفي الأول على فكرة أنا كنت ورحنا للكانون بقى البلدي. انتوا اللي ما بشكارة تعرفوش كده وما لحد شفتوش، ما لكن انا أنبتت عشان الحبة، قلت لكم قبل عشان كده انا العصافير كنت ما شفته. تلقطهمش، بيبقى الحبة طالعة صغيرة. ده فغطيهم روتين، بأي حاجة، شاش روتين ولا اليوم أي اللي حاجة بتاع لحد ما النهارده. ينبت. روتين اليوم كله في البيتزا وفي الكانون وفي شوية الزرع وفي الطيور. لكن روتين الجديد بتاع النهارده ان هو ايه، منزله لكم الفيديو بتاع الكانون زي ما انتم شايفين كده يا جماعه. بصوا شويه التربه دول يا جماعه انا مخلطاهم بشويه تبن، التبن بتاع البهايم اللي هي بتاكله. ليه؟ طب التبن ده كانوا بيخلطوه، كنت بسالهم يعني ليه بتحطوا التبن عليه، كان في بيقولوا عشان يتماسك الطينه وما تشققش يعني، او ما تيجي تعمليها تبنيه ما تشققش. فلو شويه تبن هم بيحطوا عليه التبن ده. او كان يحطوا التراب بتاع الغنم، حاجه زي كده. هو ده اللي بيخليها ما تشققش والطينه ما تفلتش من الطوبه يعني. هخلطهم خلطه كويسه وهوريكم ازاي نبني الكانون بتاعنا.
الطينة دي يا جماعة أنا يعني كنت مغرقاها بالمية من بدري من حوالي ساعة كده عشان بس ما يبقاش فيها حصى وتبقى ناشفة. وجبت شوية الطوب اللي عندي دي، الطوب أنا حاطاه على السطوح، بواقي طوب يعني من بونة بحتفظ بيها بنحتاجها يعني. فبص كده الطوب ده كله هبلله مية عشان يلزق في العجينة أو الطينة بتاعتي اللي أنا عجنتها زي ما انتم شايفين. ما نفعش الجوانتي فرحت شايلة الجوانتي وعجنة بإيديا زي ما انتم شايفين كده. احنا النهاردة اليوم كله طين يعني مطين بطين زي ما انتم شايفين كده. اتمنى ان الفيديو يعجبكم وتشوفوا حياة الصعيد على اصولها بقى. احنا حياتنا كده كانت زمان. انا عامة انا يعني بيني وبيني مش ساكنة في الصعيد قوي يعني حاليا، لكن قلت اعمله فوق السطوح عشان لما يبقى البوتاجاز فيه هوا فما بينفعش يشتغل على السطوح. لكن الكانون ده لما اكون مثلا هريش فراخ ولا هريش بط فهيساعدني يعني. برضو نعمل عليه محشي، المحشي على الكانون، نسلق عليه حاجة واحنا فوق السطوح نعمل عليه شاي. هيبقى يعني ايه سهل وحلو يعني. بدل الهوا بيطفي البوتاجاز وبيطفي يكون ما مخليليش حاجة شغالة فوق السطوح لان انا هو حواليا يعني. بس كده بغسل ايديا عشان اعرف اتحكم. ادي الطينة يا جماعة وببلل الطوبة. بصوا كده وهجيب شوية طوب تاني عشان خاطر اوريكم ازاي نرص الكانون بتاعنا بسرعة. وان شاء الله يكون الفيديو ده ينور رضاكم. ادي اهو بنرص في الطوب واحط الطين وارص الطوب واحط الطين هكذا بهذه الطريقة. وانضف بقى حوالين الطوب عشان يبقى كانون شكله بقى مغري وشكله حلو زي ما انتم شايفين كده. معلمة والله ولا ولا البشمهندس حسن فتحي في ايامه والله. والله شايفين الجمال والشطارة. والله العظيم اول مرة احط ايدي في الطين. والله اول مرة ابني حاجة بالطين يا جماعة. لكن انا مخي كده لما بشوف الحاجة بتعمل قدامي مرة خلاص كده بقيت معلمة فيها. ولا حسن فتحي المعماري حسن فتحي في ايامه شايفين زي ما انتم شايفين كده. ادي الكانون بقى. انا كنت بقى بشوف جدتي والناس الكبيرة زمان هم بيبنوا فيه كده. كنت خلاص عيني نقلت الحاجة. انا بفضل كده لو قعدت حتى بعد 20 سنة بفتكرها كان بيعملوها ازاي وافتكر كل التفاصيل. لكن انا بس يعني عندي ذاكرتي ضعيفة في حاجة تانية. الافعال لا، انا الافعال ذاكرتي قوية جدا فيها.
لكن ذاكرتي ضعيفة جدا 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 في الكلام، يعني ما افتكرش أبدا مين قال لي حاجة، وما افتكرش أبدا مين جملة ممكن تكون قلتيها، ولا الأسماء كده ضعيفة أوي فيها، لكن الأفعال أنا قوية جدا فيها. بحبش غير الأفعال، يعني ما بحبش الكلام الكتير والرد، أنا من النوع اللي ما بحبش الكلام الكتير يعني. وربنا يبعدنا على الكلام ويجعل كلامنا خفيف على الناس كلها يا رب العالمين إن شاء الله، ويجعل كلامي خفيف عليكم، وإن شاء الله الفيديو يكون حبيتوه ويكون نال رضاكم. برضو جبت شوية طوب تاني حسيته واطي شوية، فأنا هعليه بس عشان خاطر ما يعملش دخانة، لأنه كتم بيعمل دخانة، فبعليه شوية بس يعمل دخانة جامدة يعني. هرفعه شوية تاني وبس، هحط العجينة بتاعتي وانعمها بطريقة المهندس حسن فتحي. والله يا جماعة، والله زي ما انتم شايفين كده، شايفين كده، والله انا عندي افكار ان انا اعمل لكم حاجات احلى من كده. كنت بشوف جداتي بيعملوها، عندي حاجات قاعدة فاكراها بحذافيرها، وقاعدة فاكرة كل التفاصيل هم كان بيعملوها ازاي. الله يرحمهم يا رب ويحسن اليهم. سبحان الله، في زمن كان جميل وكان هدوء، كنت الناس كده تقعد تتعلم وتتفرج على الجدة والعمات هما بيعملوا. والله دلوقتي الزمن عصر السرعة يا جماعة، ما حد بيفتكر حاجة أبدا، ما حد فاضي حتى إن هو حتى يشوف العيال بيعملوا إيه. سبحان الله، عصر غريب والدنيا غريبة يعني، سرعة غريبة يعني، ما حدش فاكر، لا كل الناس بتجري عشان تلاحق على لقمة العيش، ما حد فاضي يبص على جدة ولا جد ولا حد أبدا، إلا سؤال عابر كده وبنسأل. أيوة بنسأل، بس الدنيا غلا، وسبحان الله ربنا يرحم الناس جميعا يا رب، ويجعلها سنين مباركة، ويعدي السنين دي كلها بخير علينا وعليكم يا رب العالمين. شفتوا ادي القانون اهو، قانون موفر للطاقة. احنا هنا بندعم مؤتمر التغير المناخي، بنوصل لهم. بصوا بقى كانوا، بس هم لو شافوا الدخان اقسم بالله يقبضوا عليا والله العظيم. والله بتوع مؤتمر التغير المناخي ده ما يشوف الدخانة اللي هتطلع من القانون ده لا يكونوا قابضين عليا. منين بقى موفر للطاقة، ومنين ملوث للبيئة؟ مش ملوث، أنا عندي واسع هنا والدنيا بحري، لكن أنا أساسا ممكن ما شغلوش مرة في الشهر أو في الشهرين يعني، ولا هلوث بيئة ولا حاجة، أو تقبض عليا ولا حاجة والله. ده أنا أبدا، ده أنا مع بتوع التغير المناخي وبدعمهم وبساند الدولة وربنا.
ويعدي السنين دي على خير يا رب، وإن شاء الله يزود ويبارك لكم كلكم في مالكم ورزقكم ويفتح عليكم من أوسع الأبواب إن شاء الله بإذن الله على جميعا إن شاء الله بإذن الله جميعا ليكم يا رب. بتمنى لكم الخير والبركة يا رب إن شاء الله. بصوا زي ما انتم شايفين كده انا خلصنا كانون اهو، خلصنا الكانون الصعيد الاصيل. بصوا يا جماعة انا هوريكم بس المنظر النهاردة، الدنيا مغيمة والجو مغيم. بصوا المنظر خرافي. انا ساكنة، بتمنى يا حبايبي لو اول مرة تدخلوا على القناة ما تنسوش اللايك والاشتراك، وتدخلوا على القناة التانية جات لي فكرة ووصفة وتشرفوني ان شاء الله.